السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله نحاول نخدم معكم تطبيق آخر حول الحلقة. تصنتوا لي دابا التطبيق اش قالك؟ عطيك قالك نعتبر المجموعة أو اللي هي تتساوي أ زائد بي غاسين دو دو، حيث أ و بي ينتميان إلى ار أو كاري. جابي هذه سمحوا لي جدر 3 عاطي جدر 3. قال لك السؤال، المهم نبدلو السمية ديال او نبدلوها. هما عاطينك اف راه بحال هما هذه هي المجموعة اللي عطيك التطبيق. اش قال لك؟ قال لك السؤال قال لك بين ان اف مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس بقانوني تركيب داخلي بلس ضرب حلقة تبادلية واحدية. إذا ركزوا معايا شنو غنقول. شنو هما الشروط تاع الحلقة؟ بين الحلقة الشروط تاع الحلقة هو كاين شرط أول أنك خصك تبين أن اف مزود بقانون تركيب داخلي بلس زمرة، يعني ان جروب تبادلية، يعني ان جروب كوميتاتيف، زمرة تبادلية. كي غنبداو تنبينو الزمرة التبادلية، كي كتشوف او عاطينك على شكل مجموعة، يعني مجموعة ما عاطينكش اكس اطوار ايكغيك ولا اكس ايكغيك ولا اكس زائد ايكغيك ولا اكس ايكغيك باش تبين ان اطوال تجميعي وتبينو كيقبل عنصر محايد وتبينو كيقبل عنصر مماثل وتبينو تبادلي. ما عاطينكش القضية. اذا هاد القضية ما نديروهاش. صنتو اشنو غنديرو؟ الا كانوا عاطينك اف مجموعة وقالك بين ان اف بلس زمرة تبادلية، اش غتبين؟ غنديرو غناخدو السيلو حمر السيلو مغاير غنديرو بحال غنديرو لنبين ان اف بلس اف هادي ماشي او، اف بلس زمرة تبادلية. شرط اول دابا باش بينا زمرة تبادلية غدير يكفينا أن نبين أنها زمرة جزئية من الزمرة التبادلية. ولكن سمحوا لي، شنو يكفينا أنها يعني أن اف بلس، يعني اش غتقول؟ سمحوا لي نقول يكفي ان نبين ان اف بلس زمرة جزئية للزمرة التبادلية. عندك اف واش كتحتوي على مجموعة تاع المصفوفات؟ لا ماشي ما فيهاش مجموعة تاع المصفوفات، ما فيهاش مجموعة تاع المصفوفات. واش كتحتوي على مجموعة المصفوفات؟ لا. واش فيها الزيت؟ فيها شي اعداد عقدية زائد ولا فيها شي اي؟ لا ما فيها حتى عدد عقد. الوغ اش غتكون؟ الزمرة التبادلية ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس لحقاش اف هي عبارة عن المجموعة اللي فيها اف يعني ا زائد بي جدر 3 هي مجموعة الاعداد الحقيقية. بحال دابا عوضتي ا بأي عدد و ب بأي عدد، ا زائد بي جدر 3 غيعطيك عدد حقيقي. متفقين؟ قلنا اف وثم تاني حاجة لحقاش اف راه غتكون ضمن ار، لحقاش اف هي مجموعة تحتوي على أعداد حقيقية، وذلك لا عوضتي او بي لحقاش او بي كينتميو ار او كار. متفقين؟ دابا غنقولو لدينا غنقولو عندنا سدي اف كتخالف لونسومبل في باينة. متفقين؟ غندير لأن غندير ا كتساوي 0 زائد 0. 0 ينتمي الى اف، ديما اغلبيه كياخدو 0، ديما خدو اصغر عدد كيف مجموعه ار. غنقولو بوضع ولا ذلك بوضع
أ تساوي بي تساوي زيرو، حقاش أ و بي كتنتمي لإر. مي إلا كانت أ كتنتمي لإر طوا غدير أ كتساوي واحد تعطيه واحد. متفقين؟ غنقول ولدينا اف قلنا راه ديالنا ار، ها هي. دابا غندير شوفوا، تقدروا ديروا نجمة. الشرط الأول الشرط الثاني النجمة. غنديروا لنبين أن لكل إكس و إكغيك ينتميان إلى اف، عندنا إكس فوق ولا زائد. شوف قانون، عندك زائد يعني غدير زائد إكغيك بريم تنتمي إلى اف، غدير مع إكغيك بريم هو العنصر المماثل لإكغيك في ار بلس. ديما مع إكغيك بريم هو العنصر المماثل في ار بلس. وغدير لدينا إكغيك بريم تتساوي ناقص إكغيك، متفقين؟ و إكس تنتمي لإف، هذا يكافئ أن إكس اش غتساوي أ زائد بي جذر 3. يعني غتكون كتساوي هاد المجموعة. إكغيك كتنتمي لإف، هذا يعطينا أن إكغيك اش كتساوي ناقص، مثلا هادي نسميها أ بريم زائد بي بريم جذر 3. إلا كان عاطيك إكس ولا إكغيك، مثلا كيعطيك إكس زائد إكغيك جذر 3، غدير نضع مثلا كرونت إكس و كرونت إكغيك. غادي نبين أنه لكل كرونت إكس و كرونت إكغيك ينتميان إلى إف، كرونت إكس زائد كرونت إكغيك بريم تنتمي إلى إف، مع كرونت إكغيك بريم هي مماثلة إكغيك بالنسبة لإر مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. متفقين؟ دابا نحاول نكمل. دابا عندك إكغيك بريم هي ناقص إكغيك، غندير دابا لدينا هاي إكغيك زائد إكغيك بريم اش كتساوي؟ سمحولي هكاكم، لا هاي إكس زائد إكغيك بريم، هاي إكس زائد إكغيك بريم اش غتساوي؟ هي إكس زائد ناقص إكغيك، اش إكغيك بريم هي ناقص إكغيك، اش غتساوي؟ هي إكس ناقص إكغيك، اش غتساوي؟ 2 إكس. هاي أ زائد بي جذر 3 ناقص أ زائد بي أ بريم زائد بي بريم جذر 3. فقط عاود اش غتساوي؟ هي أ ناقص أ بريم زائد بي ناقص بي. قربت. شوف اش غندير، شوف غنمشي لكم بشويه. شوف أ زائد بي جذر 3 ناقص أ بريم ناقص بي بريم جذر 3. واش متفقين؟ دابا فقط نشرحها بالناقص. اش غتساوي؟ أ ناقص أ بريم زائد بي جذر 3 ناقص بي بريم جذر 3. اش غادي تساوي؟ أ ناقص أ بريم زائد نحل قوس بي ناقص بي بريم جذر 3. دابا هادي واش كتشبه هادي ولا لا؟ أ كيف كتلاحظوا أ ناقص أ بريم، بي هي بي ناقص بي بريم. سمحوا لي هنا عافاكم ملي درتو نضع إكس كتساوي أ زائد بي، غنديرو بين قوسين مع أ و بي ينتميان إلى ار أو كار، وهنا أ بريم بي بريم ينتميان إلى ار أو كار. متفقين؟ دابا غنمسح السبورة باش نحاول نكمل ليكم. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح السبورة باش نكمل ليكم. دابا شنو غنقولو؟ غنقولو هادي راه تنتمي إلى اف، غدير لي أن أ ناقص أ بريم و بي ناقص بي بريم عنصران من ار، ولا أعداد من ار. ولا تقدر تكتب لي أن أ ناقص أ بريم كتنتمي لار و بي ناقص بي بريم كتنتمي لار. متفقين؟ ولا تقدر تكتب عاوتاني، حقاش عندك لنا زوج أ بي بلاصة أ غدير أ ناقص أ بريم، لأن أ ناقص أ بريم و بي ناقص بي بريم ينتميان إلى ار أو كار. راه بحال بحال.
راك واحد كيفاش غيعبر. متفقين؟ دابا نمسح الصبور شحال نكمل لكم. دابا غنديرو اذا اف بلس زمرة جزئية للزمرة تبادلية R بلس، وبالتالي فإن F بلس زمرة تبادلية. حققنا شرط أول، أو حققناه. دابا ندوزو للشرط الثاني. بيناه زمرة جزئية. شنو هو الشرط الثاني؟ الشرط الثاني اسيدي هو انك خصك تبين ان الضرب راه تجميعي وان الضرب راه توزيعي بالنسبة للجمع. اف طبيعة الحال هادشي في اف، ولكن كيف كتشوف تقدروا تبينو في الجميع. تاخدو جوج عناصر طبقوا القاعدة. كي غديرو تقدروا تاخدو جوج عناصر تبينو انه لكل اكس ايكغيك تاخدو 3 عناصر. نقولو بهكا لنبين انه لكل اكس ايكغيك زد ينتمي لاف اس 3 اكس فوا ايكغيك فوا زد غادي تساوي اكس فوا ايكغيك فوا زد. متفقين؟ كاين غيدير هاد، ولكن نتوما كيف كتلاحظوا اف عندكم عبارة عن مجموعة. متفقين؟ كاين غيدير فيكم هادي عنده صحيح اللي دار، عنده صحيح هادي اللي دار، وغيدير عاوتاني في توزيع. يعني غيقول في اكس هكا غيدير زائد في ايكغيك زائد زد، راه غيبين لك كتساوي اكس في ايكغيك زائد اكس في زد، مع اكس و ايكغيك و زد تنتمي اف. يعني اكس غيعتبرها هي ا زائد بي جذر 3، ايكغيك هي ا بريم زائد بي بريم جذر 3، زد هي ا سكوند زائد بي سكوند جذر 3. هادشي راه صحيح، ولكن علاش قلت لكم انا الا كانت هذه مجموعه هذه عندكم هذه مجموعه في الاول اش بيناها الزمره الجزئيه للزمره التبادليه ام دو ار مزوده بقانون تركيب داخلي بلس. برافو عليكم، صافي لي. حتى حنا عوضت الشروط هادو، هاد الشروط هادو اللي درنا شنو غنبينو ان اف جزء مستقر من ار، جزء مستقر. انا نشرح لكم علاش. دابا في الاول بيناه الزمره الجزئيه للزمره التبادليه. علاش ما نبينوش بحال علاش بغينا نبينو ان الجمع او بلس زمره تبادليه. يعني شروط تاع الزمره التبادليه ان خاص يكون بلس تجميعي والتبادل كيقبل عنصر محايد. علاش ما نديروش، سمحوا لي عافاكم، علاش ما نديروش اكس بلس ايكغيك تساوي ايكغيك بلس اكس لكل اكس و ايكغيك ينتميان الى اف او كار. كاين اللي غيدير هادو صحيح. اول حق الشرط الاول تاع التبادليه غيدوز الشرطين تاع التجميعيه. غيقول لي كل اكس ايكغيك و زد ينتميان لاف اس 3 عنده اكس زائد ايكغيك زائد زد. اش غادي تساوي؟ هي اكس زائد ايكغيك زائد زد. حتى هادي عندو صحيحه. كذلك في العنصر المماثل غيقول محايد، عنصر محايد غيقول لي كل اكس كينتمي لاف اس 3 عندنا سيدي إليكسيست واحد او كينتمي لاف. هادي ماشي اف اس 3، هادي اف، حيت ما عنديش 3 عناصر. راه كاين واحد العنصر محايد بحيث اكس زائد او كتساوي اكس، يعني او غادا تساوي زيرو. غيقول او كتساوي زيرو والزيرو كينتمي لاف. يعني العنصر المحايد بالنسبه للجمع عندنا هو اش. العنصر المحايد بالنسبه للجمع عندنا هو الزيرو. متفقين؟ ولكن هاد الطرق هادو كاملين غيجيو طوال، وعاد ديك الساعه غيقول التماثل عاوتاني نبين انه لكل اكس ينتمي الى اف راه كاين واحد اكس بريم كينتمي لاف، بحيث
إكس زائد إكس بريم تتساوي زيرو، اللي هو العنصر المحايد، يعني أو تتساوي زيرو، يعني إكس بريم تتساوي ناقص إكس، بحيث إكس قلنا عنصر من هذا، يعني إكس غتكون هي أ زائد بي جدر تلاتة، يعني ناقص إكس هي ناقص أ ناقص بي جدر تلاتة. واش فهمتوني؟ شوفوا هاد الطرق هادو طوال متفقين، ها نضرب واش تبينوا هاد الطرق هادو كاملين، واش تبينوا الزمرة الجزئية الزمرة التبادلية، تبينوا الزمرة الجزئية الزمرة التبادلية، عقلوا ديما فيما تكون عندكم مجموعة حاولوا تبينوها زمرة جزئية للزمرة التبادلية، عقلوا متفقين. دابا مسح الصبور باش نحاول نكمل لكم. دابا بغينا نبينو ان فيه تجميع وفيه توزيع، وكذلك عطيك حلقة تبادلية، يعني فيه خص يكون تبادلي وكيقبل عنصر محايد. إلا بغيت تبين هاد الشروط هادو كيخصك دير هي انك خاصك تبين بحال اللي شفتو في الفيديو السابق، هي انك خاصك تبين ان او جزء ان اف، سمحوا لي دي اف ماشي او، اف جزء غدير واحد الكرو بحال كرو بالسيلو خضر ولا بالسيلو حمار كيف ما كان، غدير لي مبين اف جزء مستقر من ار مزودة بلا قانون الضرب، حقاش بغيت نبين الضرب تجميعي والضرب توزيعي والضرب تبادلي. متفقين؟ دابا شنو نكتب؟ هادشي دا السيلو الاخر يعني المغير، وغدير يبين ان اف هادي اف جزء مستقر يعني اون بارتي ستابل من ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. شنو هما الشروط تاع الجزء المستقر؟ بغيت نفهم شنو هما الشروط تاع الجزء المستقر. هما انه شرط اول هاو خاص تكون اف كتخالف لونسومبل في، غدير لي ان صفر ينتمي الى اف مع ا ولا هو ذلك بوضع ا تساوي بي تساوي زيرو صافي، ولا بغا يدير لي ان صفر ينتمي الى اف ديرها بحال صافي. غدير الشرط الثاني عندك اف تسديد من ار. الشرط الثالث غدير لي نبين ان لكل اكس و ايكغيك ينتميان الى اف ان اكس فوا ايكغيك تنتمي لاف. هذا هو الشرط الثالث على عنصر الجزء المستقر. بغيت تبين ان اف جزء مستقر، هذا هو الشرط الثالث. متفقين؟ الا بغينا نبينو شنو نقول يكن اكس و ايكغيك عنصران من اف، يعني غتكتب هكا يوجد ا و بي من ار بحيث اكس كتساوي ا زائد بي جذر 3، ويوجد ايضا واحد ا بريم و بي بريم من ار بحيث y كتساوي ا بريم زائد بي بريم جذر 3. هادي اللي بغيتي ديرها. الا بغيتي ديرها غتقول اذا واش تكتب اكس كيساوي ا زائد بي جذر 3 مع ا و بي ينتميان الى ار او كار، ولا تقدر تكتبها بالرموز بحال دير يوجد واحد ا و بي زوج ا و بي ينتميان الى ار او كار بحيث اكس تساوي ا زائد بي جذر 3 صافي. متفقين؟ دابا غنكملو. غنمسح الصبور، عقلوا على هاد الشروط عافاكم. غنمسح الصبور باش نحاول نكمل لكم هنا. صافي دابا خصني نحسب اكس فوا ايكغيك. غندير اذا اكس فوا ايكغيك كتساوي اكس قلنا هي ا زائد بي جذر 3، ايكغيك قلنا ا بريم زائد بي بريم جذر 3. هاي اش تساوي نشرب ا بريم زائد ا بي بريم جذر 3 زائد بي ا بريم جذر 3. واش فهمتوني؟ ها كنشر دابا زائد بي بريم
جي درت 3 أس 2. واش متفقين؟ هذا أس 2، هذا أس 2، هاد واحدية غنحيدها أس 2. ها هي نضيفها في الآخر واحدية. هادي اش كتساوي؟ أ بريم زائد اش نعملو هنا بجدر 3؟ جدر 3 عامل أ بي بريم زائد بي أ بريم زد القوس زائد نحيد هادي عافاكم زائد بي بريم 3 اللي هي 3 بي بريم بطبيعة الحال. الوغ 3 بي بريم غنقربها هنا غتولي تعطينا أ بريم زائد 3 بي بريم زائد نحل القوس أ بي بريم زائد بي أ بريم نمسح هادو جدر 3. هادي من ار قلناها فوا. ودابا هادي كتشبه هادي ولا لا؟ إلا درتي هادي راه حتى هي أ وهادي هي بي، هذا عدد عدد حقيقي، هذا تا هو عدد حقيقي، هذا تا هو عدد حقيقي، هذا تا هو عدد حقيقي، يعني كتنتمي اف، غادي تنتمي إلى اف ودير لي أن أ بريم زائد 3 بي بريم أ بي بريم زائد بي أ بريم تنتمي إلى اش؟ إلى ار أوكار. ولا تقدر تقول لي أن أ بريم زائد 3 بي بريم و أ بي بريم زائد بي أ بريم أعداد حقيقية ولا أعداد من ار. متفقين؟ دابا غنمسح السبورة غنقول سمحولي في النهاية ومنه فإن اف جزء مستقر من ار مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب. صافي متفقين؟ دابا غنحاول نمسح السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. دابا شنو غندير دابا؟ دابا غندير لدينا في تجميعي في ار وفي توزيعي بالنسبة، ولكن قبل هذا خصني نقول الشرط الأول هو أن أو خاص يكون جزء مستقر من ار. الشرط الأول هو أن خاص اف، هاد اف تنمشي سمحولي اف، الشرط الأول اللي خصني ضروري تذكروه هو أن اف خاصكم تقولوا لدينا اف جزء يعني بارتي ستابل يعني جزء مستقر من ار فوا. شني هادي؟ راه قلنا خاص يعني اف هي ضمن ار، هذه المقصود تاعي هي ان اف ضمن ار، لا حقاش اف ضمن ار راه كاينه في الشروط تاع هادي تاع الجزء المستقر. متفقين؟ عندك اف جزء مستقر من ار مزوده بقانون التركيب الداخلي والضرب، ولدينا ولا ونعلم ان في راه تجميعي في ار ولا غنشاركهم كاملين تجميعي وتبادلي وتوزيعي بالنسبة للجمع في ولا غتقول في خاصنا نزيد وفي تبادلي ولا غادي في تجميعي وتبادلي وتوزيع بالنسبة للجمع في ار، ولا غتقول في تجميعي و في تبادلي. هاد قوة الإعادة ما كنبغيوهاش هنا، هو في توزيع بالنسبة للجمع في ار. متفقين؟ إذا ولا نقدر نضيف عاوتاني كذلك وفي يقبل ولا في له عنصر محايد ولا غنديرو و واحد هو العنصر المحايد بالنسبة للضرب في ار. كل واحد كيفاش غيعبر، كاين غيقول لدينا في جميعي في ار إذا فهو كذلك جميعي في او، ولدينا تبادلي في ار إذا فهو كذلك تبادلي في اف. شوف تصدقوا كاين غيقول لدينا اف جزء مستقر من ار مزود بقانون التركيب الداخلي والضرب، ونعلم ان في جميعي في ار اذا في كذلك جميعي او في اف سمحوا لي في اف ماشي في او، وفي تبادلي في ار اذا في تا هو كذلك تبادلي في اف، وفي توزيع بالنسبة للجمع في ار إذا فإن في
توزيعي بالنسبة للجمع اف. متفقين؟ نعاود نشرح لكم كاين اللي غيقول لدينا اف جزء مستقر من ار مزود بقانون التركيب الداخلي والضرب وفي جميع في ار، اذا فهو كذلك غيكون جميع في اف. وفي تبادل في ار، اذا فهو كذلك تبادل في اف. ولا غيقول وفي ومنه في تبادل في اف. وفي توزيع بالنسبة للجمع في ار، اذا فهو كذلك توزيع بالنسبة للجمع في اف. متفقين؟ وواحد هو العنصر المحايد بالنسبة للضرب في ار، اذا واحد هو العنصر المحايد بالنسبة للضرب في اف. علاش غيقول لي ان واحد تنتمي لاف؟ متفقين؟ حنا نكتبوه، حنا هادشي شركناه. شنو غنقولو؟ غنقولو اذا الضرب التجميعي وتبادلي وتوزيعي بالنسبة للجمع. اش باقي لك؟ ويقبل عنصر محايد. غنزيدو ويقبل عنصر محايد اللي هو عنصر محايد فاش اف مزود بقانون التركيب الداخلي والضرب، والذي هو واحد. لحقاش العنصر المحايد بالنسبة للضرب في ار هو واحد، غيدير لي ان يعني كار واحد ابارتيان ا اف. ا الى خديتها واحد و بي الى خديتها زيرو، واحد زائد زيرو جدير ثلاثة، ماشي هي واحد. واحد ما كتنتميش لاف، كتنتمي لاف. حققتي دابا هاد الشروط هادو كامل، ها العنصر المحايد، ها التوزيعي، ها التبادلي، ها الجميعي. اشنو غتقول في الاخر؟ في الاخر غتقول خلاصة، غتقول اذا اف مزودة بقانون التركيب الداخلي بلس والضرب حلقة تبادلية واحدية. صافي وغتسالي. متفقين؟ بهاد الحصة غنتابع معكم بهاد القدر هذا. في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول نضيف لكم شي تمارين تطبيقيين بحالهم ولا تمرين تطبيقي بحالهم، وندوز الفقرة الجاية، ندوز فقرة أخرى ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.